ذكي هو الموديل اللي بيكون عايش بقلب هذا ال server، هو اللي بيجاوبك. بعد ما سويت ال server انا كنت عم اشتغل على موديلات راحة open source ومتاحه للجميع، بعدين صار في موديلات اذكى وكان صارت منيحة. لقيت انه في فرق كتير كبير بين الموديلات، مثلا الموديلات اللي جاية من الصين او الموديلات اللي جاية من امريكا او الموديلات اللي جاية من غير بلد. شو يعني GPT؟ GPT يعني generative pre-trained transformative اخر واحد. so pre-trained يعني هو متدرب سابقا على المعلومات معينة، المعلومات المعينة السابقة متدرب عليها بتجي من ثقافة معينة. اللي مدرب بامريكا مدرب على ال research والابحاث وكل شيء جاي من امريكا، رنسي هيك، والصيني جاي غالبا يعني متدرب على ال research الصيني. لقيت انه فعليا في cultural gap، اذا ما سويت الموديل اللي انت فعلا متدرب على ال culture تبعك ما رح يجاوبك الاجوبة اللي انت بتناسبك. لما نكون عم نكون fit ب tool مو نحن بانينا يعني. انت كرمال هيك عمل تطبيق ذكي. الموديل هو large language model. ليش اسمه موديل؟ ال model large language model يعني هو فيه معلومات سابقه متعلم عليها وكذا، هو بجاوبك بقى بطريقة اقرب لثقافتنا من اي شيء ثاني.